باش نثيروا قضيه هامه برشا برشا، سورتو اليوم يظهر لي مشاو المسؤولين لجزيره جربه سي سور باش تجبد الموضوع هذايا، لكن باش نحكيو معاه في تفاصيل اخرى. الو دكتور، صباح الخير. وي صباح الخير. صباح الخير، شنو احوالك؟ لاباس الله الحمد فيكم. لله. مرحبا بك، ديما ناخذ لك من وقتك راديو امل الله غالب. نعرفوك معناتها نشط في المجتمع المدني والناس. الاستفاده الكريمه تاع صباح النور والفل والياسمين من جزيره جربه. يعطيك الصحه. جزيره جربه ما ادراك. المتوسط. اي والله ريحتها شميتها تو، ريحه البحر وريحه جربه محليها. دكتور، توا انتم نتفكر انت عملت معنا مداخله مره وقت حكينا على المشكله نتاع الكلاب حاشاك اللي صارت تقتلوا كل باهي، وقت حكيت لنا على انه جربه باش تولي جزيره و سمعت الايامات ظهرت على مواقع التواصل الاجتماعي انكم قدمتوا الدوسيه نتاعكم كامل سلط هكا ولا؟ صحيح قدمنا امس. تو باش تحكي لنا انت. قدمنا المطلب الرسمي وعطونا ديشارج في الرؤساء الثلاث في رئاسه الحكومه، رئاسه الجمهوريه ورئاسه مجلس النواب، فهمتي؟ من اجل ترقيه جربه لرتبه ولايه. باهي وهذا مطلب هو شعبي وشرعي. فوالا. تو شكونكم انتوما؟ أنا تو باش نعطيك هذا السؤال. أول سؤال هو باش نجاوبك عليه 3 أسئلة الناس كل اللي تبعت بالموضوع هذا سألت فيه. يعني أنت مش يعني مش تسأل ومش تجاوب. باهي خلي الأسئلة نتاعي أنا بعد ما يسالش أي. لا بس أنا باش عندك أسئلة تفضل في كل وقت. باهي أنا باش نسأل السؤالات اللي يسألوهم الناس وأنت جاوبت في لي كومنتير. يعني تحس أنها أولوية؟ فما ناس يقول لك فما أولويات أكثر، ملحة أكثر في جربة، يعني أنها تولي جزيرة، يعني تحسها أولوية وإلا حاجة معناتها ترف معناتها باش نجاوبوك احنا شكون اول حاجه ساعه باش نقول لك شكون من نحن التنسيقيه المطالبه بترقيه جربه ولايه شكون هي. والسؤال الثاني الواه جربه ولايه يا اخي كان ثم جربه برك ترجع ولايه الناس كلها حابوا يرجعوا ولايه. طيب الواه جربه ولايه. والسؤال الثالث شنو باش نصوروا كي ترجع جربه ولايه. فازي مالا اي تبارك الله عليك. اي مالا هذا هو الاسئله تبارك الله. معناتها الاسئله هذه المحوريه باش نكونوا في صلب الموضوع ونعطيكم شنو الاجوبه والواه. يا اخي احنا ما عندناش وقت ضايع ولا حاجه. أيوة. حكينا راسنا وقلنا نرجعوا جربه ولايه مش صحيح. ايوه عقل ممنطق، عقل منطق. دكتور سيونتيفيك تفضل. متكونه من شكون؟ متكونه من بلديات الثلاث. اذا السلطه المحليه المنتخبه من اهالي الجزيره. بلديه الجين، بلديه حومه السوق، وبلديه بيدون. أيوة. في من كل بلديه عندنا عضو من البلديات، دونك البلديه الثلاثه متبنيه المطلب جربه ولايه. يعني السلطه المحليه اتفقنا. اي المنظمات الوطنيه معنا اللي هي اتحاد الشغل، اتحاد الصناعه والتجاره، اتحاد الفلاحين، واتحاد المراه. معنا الحراك الشبابي. كان نذكر انت وقت البدايه تاع الكورونا وصارت مشكله في جربه وكل شيء، دونك ثم حراك شبابي مجموعه من الشباب تحمست وقامت عملت صفحه فيسبوك جربه ولايه 25. أيوة. في 3 ايام وصلت اديرون 60,000 اديرون في 3 ايام. يعني فما توافق شعبي كبير معناتها. والاطارات المحامين والاطباء والمهندسين، وانا نمثل المحامين، والدكتور الاستاذ نبيل الجميل رئيس التنسيقيه هو يمثل المحامين. انت الاطباء طبعا. والجمعيه نعم. انت تمثل الاطباء طبعا. انا عضو في التنسيقيه ومعنا عن الاطباء. تشرفوا الجمعيات ثم جمعيه جربه البيه انتهرت معنا، هي جمعيه عملت كيما حركه الشبابي صارت جمعيه تحب ترجع جربه ولايه. قلنا احنا التنسيقيه لازمنا ننموا علاش الناس كل موجوده في التنسيقيه ننموا مجهود الجزيره كامل في تنسيقيه خير باش ما تشتت شيء. فوالا صحيح. وبدينا العمل. صارت التكوين التنسيقيه يوم 11 جويلية. وبدون ما قضينا المهمه احنا قلنا شنو يلزمنا. ثم شكون يقول صب مطلب ورقه دوموند جربه ولايه وهبط للشارع وسكر الشوارع وسكر المطار وسكر القنطره وسكر البطاح. احنا قلنا لا. أيوة. قمنا باعداد لجان علميه. لجنه تاريخيه، لجنه اقتصاديه، لجنه قانونيه، خاطر فما اشكاليه جربه جزيره تنجم تكون ولايه ولا ما تكونش. لجنه الحوكمه. وقعدت تخدم اللجنه هذه من 11 جويلية حتى باخر اكتوبر. وحاليا تو عندنا معناتها ملف جربه ولايه معد من اطارات كبيره ياسر، واشرف على الملف هذا الاستاذ مراد بن جلول اللي هو كان والي على جزيره ولايه مدنين. في مراد بن جلول كان والي مده 3 سنين على ولايه مدنين. يعني مطلع على كل شيء. هذا متحمس المطلب هذا، وهو شكلنا منسق عام بعثنا له كل الدراسات وهو اللي بوب لنا الدراسه. وتو عندنا ملف علمي لواه نجم تكون جربه ولايه. ايوه هذا اللي قدمتوه اخيرا.
هذا قدمناه مع المطلب تاع جربه ولايه. والمختصين في الشأن استاذ دكتور عملنا دوموند وسكرنا شوارع وحرقنا العجل وسكرنا التنميه. لا عملنا ملف وحتى حاليا نطلبوا في مقابله مع رئاسات الثلاث باش نفتحوا لهم وضعنا ونحكوا معاهم ونتناقشوا وكل شيء. بربي باش نسالك دكتور، توا المختصين في الشأن راو انها تنجم تجي ولايه؟ هاو السؤال الثاني يعني احنا من نحن راني قدمتك روحي رانا ماناش ناس معناتها لا مسؤوله ولا ما نمثلوش الجزيره، احنا نمثلوا الجزيره. السؤال الثاني الواه جربه ولايه. ثم شروط باش تكون اي منطقه تكون ولايه اللي هي الجواب الواه جربه ولايه خاطر تتوفر بها كل مقومات الولايه. الجواب اعطينا فكره شنو هي مقومات الولايه ترى؟ مش اي شخص يقول نحب نرجع منطقتي ولايه. صحيح. ثم عدد سكان. صحيح خاطر باش تحلوا الشاهيه البرشا بقايع اخرين. لا ثم عدد سكان يقول على الاقل شكونكم قداش انتم يا اخي جربه شنو فيها من السكان باش ترجع ولايه. احنا عدد سكان جربه 175,000. واللي نارهم شنو نتاع الولايه؟ فهمتني اكثر من 3 ولايات في الجمهوريه. ولايه قبلي 157,000. ولاية تطاوين 150,000. ولاية توزر 108,000. نزيدوا عليها 65,000 ساكن أكثر من ولاية توزر. هذا المقاوم الأول. مش العدد هذا موجود. ما بيكش انتوا بلاصة صغيرة كي مش ترجع ولاية. المساحة الجزيرة هي 514 كيلومتر مربع. كبيرة باش نفاجئك أنا أكبر من ولاية تونس اللي هي 346 كيلومتر مربع. أكبر من ولاية ريانا اللي هي 482 كيلومتر مربع. داخلين بقوة وعندكم معليش إلا دكوا معناتها. مازال الحاجات. نسمع فيك. نسألك آخر سؤال من عندي أنا باش كنت شنو رايك؟ تحب ولاية ولا وجاوبني عليه بصراحة. تنقلك بعد وحدك. البعد على مقر الولايه. انت تعرفي جربه وتعرفي نخاف تولي ولايه وتولي تطلبوا بشويه وتوليوا فيزا وما عادش تدخلوا لها كان الجرابه ونتحرم. لا احنا بالعكس بعدنا التاريخي للجمهوريه التونسيه بعد عميق ياسر. نعرف عندي فكره. واحنا قدمنا من الشهداء في مخابرات الاستعمار من اعز ابنائنا حتى قبل الاستعمار. نعم قبل الاستعمار. صالح بن يوسف من رواد الحركه الوطنيه. انتم الموريسكيين وقتها جاوا لتونس 1609 استقبلوهم بالجرابه وعطاهم فلوس وعطاهم وسائل نقل وكل شيء والتاريخ يشهد. ايوه دونك قلنا البعد على مقر الولايه. تعرف اخت رابعه اللي جزيره جربه حومه السوق ما نقولوش مليته. حومه السوق مدنين 100 كيلومتر. اذا نمشوا من المطار ولا من مليته 110 ترجع 110 كيلومتر باش توصل للمقر الولايه. اذا تمشي على الزنطره كبيره اللي يمشي اول مره جربه يتفاجئ معناتها يصايبوا جربه صغيره كبيره تبارك الله. اذا نمشوا على البطاح ما نوصلوش خاطر نضيعوا الوقت الصبحيه كامله في البطاح. انا باش نقول لك انا باش نعطيك حوصله. انت في مدينه تونس تحبي تمشي الولايه تاعك. فهمتني؟ تعرف ايش معناتها جربه على مدين قداش 110 كيلومتر. جربه مدنين اكثر من تونس اكثر من تونس نابل اللي هي 70 كيلومتر. وزيد الانفراستركتور نتاعكم باهيه معناتها ماهيش خايبه معناتها. معناتها البنيه التحتيه نتاعكم باهيه ماهيش خايبه في جربه. يعني كياساتكم على مقر الولايه باش واحد يمشي ياخذ قفزه من الولايه يلزم يمشي ما بين من تونس لقليبيا اللي هي 105 كيلومتر. انت مستعده تمشي من تونس لقليبيا باش تاخذي ورقه من الولايه تاعك وفي اغلب الاحيان ما تقضيهاش نهار ترجع نهار 2 3. مستعده ولا مش مستعده؟ لا طبعا نقول تقلق برشا وتضيع برشا وقت بالطبيعه. معناتها حاجه معناتها متعبه ياسر ومكلفه وكل شيء معناتها. فما ثم حتى منطقه في الجمهوريه بعيده على مقر الولايه تاعها كما المسافه اللي تبع الجربه على ولايه مدنين. يعني انت انا باش نسالك دكتور فما امل معناتها فما مؤشرات تدل انه معناتها ممكن تستجيب؟ بحول الله فما امل كبير خاطر هذا ملف موضوعي. احنا ما نطلبوش حاجه مانيش بعافه تاعنا. انا عندنا موضوعي. نعم استني السبب الثالث ولا الرابع اللي قلت لك عليه اللي نجم ترجع ولايه. التطور في المناطق وتطور الدول. في تونس كانت ولايه واحده ولا 3 ولايات؟ ما الاول كانت ولايه واحده بعد قسم. ايوه احنا في الجنوب في الاستقلال كانت كان ولايه قادس هكا هو فيها مدين وقبلي وتطاوين وكل. بعتالي قادس
رجعت ولايه جابس ولايه مدنين. ايوه بعتالي ثم جابس وقبل لي مدنين تطاوين توا. تطور طبيعي معناتها. اي على خاطر الوقت تطور والوقت رجع ثمن فلوس وقت. ما عادش الانسان كي يضيع ساعه راهو انت تعرف كي تضيع باش تعمل خرجه من الجابس ولا المدنين باش تمشي المدنين ولا الصفاقس باش تقضي، كي تمشي على البطاح ما تنجمش تقضيها خاطر ما تعرفيش وقتاش توصلي. اي دونك التطور هذا العادي ما يحرمناش احنا مش ترجع ولايه في الجنوب تسمى ولايه جربه. هو تطور عادي. دكتور باش نسالك توا مدنين اللي كانت تستفيد من المداخيل خاصه السياحيه نتاع ولايه جربه، ماهيش باش تتقلق مثلا مدنيين ولا تنجم تقف لكم؟ باش نجاوب كله، باش اسئله كله جاوبك عليها. ما عادش باش نسال مالاي تفضل. السبب الخامس تخفيف العبء عن ولايه مدنين. ولايه مدنين مساحتها كبيره ياسر. تخفيف العبء زاد باش تخسر مدنيين. سامحني فما ما نحبش نقولها الكلمه بون كيلمي، فما استغلال معناتها برشا من ولايه مدنين لجربه والسياحه في جربه وكل مش هكا. صحيح لكن كي ترجع ولايه مدنين باش ترجع مناره للجنوب الشرقي كل. باش يرجع ابناء ولايه مدنين يخدموا في جربه باش تكسروا الفرص تاع العمل ياسر. والمنطقه كامله احنا توا نمشوا معناتها بالمناطق ما عادش بالمناطق. يلزم المنطقه تكون مناره للجهه كامله. وجربه هي مناره للجهه كامله. دونك السبب الرابع هو تخفيف العبء على ولايه مدنين. ولايه مدنين كما قال لنا سي مراد بن جلول هو كان يولي على مدنين. هو راهو عنده مشاكل ياسر خاصه تو المدنين هي منطقه حدوديه مع ليبيا والمشاكل الموجوده ومع معناتها الارهاب ومع كل شيء. دونك بسم الله المهام تاع الوالي عبء كبير ياسر خاطر ولايه كبيره ياسر وعندها ياسر مشاغل. برافو للروح هذه. ايوه يرجع الوالي تاع مدنين عنده وقت وكل شيء باش ينجم يعمل التنميه في ولايه مدنين ويشوف معناتها المناطق الحدوديه والمشاكل الكل. والي جربه كيف يتلاعب جربه على خاطر كما قلنا عدد السكان والمساحه كل شيء والعدد معناتها السياح. انت في بالك اللي جربه يزوروها في كل عام بريسك معناتها من 2 ملايين سايح. نعم 2 ملايين في جربه. نعم تو فهمت معناتها تخفف العبء. نلخصوا شويه دكتور نزربوا شويه. فما بربي سؤال، فما حاجه اخرى من الاسباب اللي الاسئله بتجاوب عليهم انت؟ فما حاجه اخرى؟ خلينا نسالك انا. لا معناتها كيف جربه راهو فيها معناتها منشات عده يتحقق مسؤول جهوي موجود. المطار احنا عندنا السيناغوج تاع اليهود وحج اليهود يطلب مجهود كبير ياسر. عندنا منشات سياحيه 320 نزل. دونك هذو كل منشات كبيره ياسر جربه اللي تخلي معناتها الاستحقاق باش تكون عندنا والي موجود في جربه. اقنعتني دكتور. سؤال اخر بربي انا باش نسالك خاطر ما عادش فكري باش ما يقصوش عليا. عندي سؤال بعد فيزا اسمعي دكتور. السبب الاخير ان جربه تاريخيا ولايه راهو. احنا وقت الدوله الحسينيه والدوله والتاريخ والاستعمار عندنا قايد هو الوالي وعندنا المقيم اللي هو ممثل الوالي تاع السلطه الفرنسيه في جربه. تاريخيا جربه من عام 1800 1956 جربه ولايه. هذه ما نعرفهاش. دكتور فما سؤال سأل واحد المواطنين معناتها يحبك تجاوب عليه. مشروع نتاع القنطره نتاع جربه، المشروع الصيني علاش توقف؟ هما قالت وزاره التسجيل قالوا راه خاطر هو ما عملوش المردوديه تاع المشروع. معناتها المشروع الصينيين جاوا عملوا دراسه قالوا في قداش نعملوا القنطره ونعملوا قداش التكاليف تاعها. وزاره التسجيل تحب تعرف المردوديه عليها على البيئه. خاطر التربه تاع الجزيره ماهيش كيما على البيئه على المحيط على فهمت كيفاش؟ فهمتك. دونك رفض المشروع الصيني واللي هو معناتها خساره كبيره ياسر. اي اموان فما تجديد ولا فما تحسين في الاسطول نتاع البطاحات ولا باش يعملوا معناتها ابل دوفر باش يشوفوا مردوديه الجسر القنطره جرف الجيم. فما امل. دكتور انا اقنعتني شخصيا انا جربه لازم تولي ولايه. عندك شي مضيف قبل ما نودعوك ونشكروك؟ احنا كل هذا معناتها راهو مطلب جربه ولايه مش من اجل تقريب الخدمات من اجل التنميه. احنا مش طالبين من الدوله باش تعطينا معناتها مليارات ولا حاجه. طالبين بالخدمات القريبه اللي نحن باش احنا نعملوا التنميه للجزيره للجنوب الشرقي لكل دوله تونسيه. نشكرك دكتور برشا المداخله نتاعك. مطلب جربه ولايه ليس انفصال على الجزيره
بل هو تنميه للجنوب الشرقي، ونطالبوا كل اهالي المنطقه الجنوب الشرقي من نواب، من مسؤولين، نواب ولايه مدين، نواب ولايه تطاوين، باش يدعمونا ويدعموا الملف هذا، خاطر جربه ولايه مكتب لكل برافو دكتور، متحمس برشا، يعطيك الصحه، كفيت ووفيت، ان شاء الله نكلموك المره الجايه وانت باش تبشرنا انه جربه ولات ولايه.